Donc voilà, commençons par la première fonction. أول حاجة commençons par la détermination de d de f. Donc d de f, c'est un polynôme, alors d de f égale à r, car f est polynôme. D'accord? Très bien. Donc شنو هما les bornes de d de f? R هي من moins l'infini حتى plus l'infini. Donc je dois calculer en deuxième lieu, je dois calculer la limite plus l'infini. Donc lorsque x tend vers plus l'infini de f de x, les 4 à la limite lorsque x tend vers plus l'infini de x à la puissance 3 plus x plus 1. Donc si je remplace, puisque c'est un polynôme, la limite l'infini, qu'on a l'os ou la plus grande puissance. Donc plus l'infini os là, il y a plus l'infini. D'accord? دابا في هاد لو كور ولا في هاد لي بارتي هاد لي فيديو اللي عطيتكم اللي فيهم اللي كنهضروا على لي برونش انفيني lorsque je calcule la limite plus l'infini ou la limite في l'infini et je trouve un résultat qui est l'infini واش كنقدروا نستنتجوا une branche infinie او لا. Donc essaye de faire pause la vidéo وحاول تجاوب عاد كمل la vidéo. دونك الجواب هو ان هاد بالنسبه لي لا ليميت في بلس لانفيني في لانفيني ولا بلس لانفيني ولا موان لانفيني تعطيني لانفيني ما كنقدرش نستنتج اون برونش انفيني. دونك شنو كيطلب مني؟ كان لا دوزيام دي شوز باش نقدروا نستنتجوا لي برونش انفيني. دونك باش نقدروا نستنتجوا لي برونش انفيني دونك qu'est-ce que je dois faire? Je dois calculer la limite plus l'infini de f de x sur x. D'accord? Donc l'IA, c'est la limite plus l'infini. Donc c'est x à la puissance 3 plus x plus 1 sur x. Les 4 c'est la limite plus l'infini de x au carré. X à la puissance 3 sur x, il y a x au carré. Plus x sur x, il y a 1. Plus 1 sur x. D'accord? D'abord, plus l'infini, on va voir la fonction. اشنو غادي تعطيني بلس لانفيني؟ هذا سي ان بولينوم غادي يعطيني بلس لانفيني. هذه عندي 1 سور بلس لانفيني، هذه طون فيغ زيرو. دونك شنو غادي تبقى ليا؟ تبقى ليا بلس لانفيني بلس 1 بلس زيرو اللي هي بلس لانفيني. دابا شنو نقدر نقول؟ انتبه، في لا بروميير دي شوز حسبنا لا ليميت د لا فونكسيون في بلس لانفيني عطاتنا بلس لانفيني، حسبنا لا ليميت ديال اف دو اكس سور اكس في بلس لانفيني لقيناها كتساوي كذلك بلس لانفيني. دونك شنو هي لانتربريتاسيون اللي تنقول هنايا؟ نقدر نقول لانتربريتاسيون هي ان سي دو اف لا كورب دو لا فونكسيون il admet quoi? Une branche parabolique. Donc هذه l'étape فاش كنحسب f de x sur x راني مشيت كنهضر على لي برونش بارابوليك. دونك على لي برونش انفيني. دونك admet une branche parabolique. D'accord? La direction ديالها قلنا الا لقينا لا ليميت ديال f de x sur x لقينا كتساوي plus l'infini. Donc pardon, la direction ديالها de direction l'axe des ordonnées. D'accord? فاش من بلاصه au voisinage de plus l'infini. Au voisinage هاد العدد اللي حسبنا فيه la limite. Donc au voisinage de plus l'infini. D'accord? Donc عطينا هذه قلنا c'est une branche parabolique etc. Donc au voisinage de plus l'infini. Ça veut dire quoi? هاد la fonction ديالي x plus 3 plus x plus 1 الا مشيتو ديروا الرسم ديالها، الا مشيتو ترسموها في جيوجيبرا مثلا ولا في لابليكاسيون في شي ابليكاسيون في بورتابل غتلقاوها غاديه بحال هاد الشكل. دونك انا جو سي با، انا ما عارفش لا فونكسيون بالضبط كيفاش دايره حيت ما درتش ليتود ديال لا فونكسيون كامله، ولكن راه عندي اون برونش بارابوليك في اتجاه محور دونك لاكس دي زوردوني فاش في جوار بلس لانفيني يعني الفوق. يعني لا فونكسيون راها دايره سوا بحال هكا سوا بحال هكا. داكوغ عندها اون برونش بارابوليك كيلكو بار تما. حاولوا ترسموها وتشوفوا لا فونكسيون شنو غادي تعطيكم. داكوغ دونك لا دوزيام دي شوز شنو حسبت انا؟
بينت ان هذه عندها اون برونش بارابوليك ولا درت لانتربريتاسيون في بلوس لانفيني. غادي نمشي نحسب دابا لا ليميت de f de x moins l'infini. Donc elle est égale à quoi? C'est la limite de x à la puissance 3 plus x plus 1 lorsque x tend vers moins l'infini. Donc polynôme, on a la puissance la plus grande, les plus grandes puissances, moins l'infini au 3, moins l'infini au 3 هي moins l'infini. واش نقدر نهضر على برونش بارابوليك؟ بيان سور نو. حسبت الليميت في لانفيني لقيتها كتعطيني لانفيني اوتوماتيكمون. باش نعرف لي برونش بارابوليك غادي نمشي نحسب لا دوزيام شوز اللي هي لا ليميت في موان لانفيني ديال اف دو اكس sur x. D'accord. Donc هذه هي لا بروميير ايتاب. هذه لا دوزيام ايتاب فاش كنلقى موان لانفيني ما كنقدرش نستنتج شي حاجه، خصني نمشي نحسب هذه ضروري. دونك شنو كتساوي؟ سي لا ليميت في موان لانفيني ديال f de x اللي هي x à la puissance 3 plus x plus 1 sur x. donc نفس الشيء غادي تعطيني هنايا سي لا ليميت في موان لانفيني ديال x au carré الى حيدت هنايا x plus x sur x هي 1 plus 1 sur x. غادي نعاود في موان لانفيني هذه كتمشي ليا لزيرو، وهذه في موان لانفيني مع الاو كاري كترجع ليا بلوس لانفيني. داكوغ. دونك بلوس هاهي كتعطيني بلوس l'infini. D'accord. Donc la fonction ديالي عندها une branche parabolique اللي هو l'axe des ordonnées aussi vers les moins l'infini. وانتبه دابا معايا. Même interprétation graphique C de f admet une branche parabolique de direction l'axe ou y, l'axe des ordonnées, au voisinage de plus, au voisinage, voilà, au voisinage de plus l'infini. D'accord, au voisinage de plus l'infini. نتابع. Donc juste دابا باش نقادو دابا هاد لا فونكسيون اللي عطيناها هنايا، لا فونكسيون الاولى je peux دونك نقدر دابا عرفت لانتربريتاسيون ديالها بلوز او موان، نعرف كيفاش ندير نرسمها. داكوغ. دابا يعني بلوز او موان نعطيو واحد الشكل دابا ديال لا فونكسيون. غادي نحاول نجمع لي دو ستادير لي دو زانتربريتاسيون غرافيك. مزيان. دونك باش نرسم دابا لا فونكسيون، انتبه باش نرسم لا فونكسيون غادي نمشي نرجع شنو حسبت في الاول. دونك حسبنا في الاول لا ليميت، حسبنا هاد لا ليميت، puis عاد مشينا حسبنا لا ليميت اللي كتعطيني فكره على لي برونش انفيني. لا ليميت الاولى في بلوس لانفيني لوغسك x تون فيغ بلوس لانفيني. دابا انا كندير الرسم يكون مقاد. فاش يكون x غادي لبلوس لانفيني، اف دو x فين كتمشي ليها؟ كتمشي ليها حتى هي لبلوس لانفيني. داكوغ. دونك لا فونكسيون x غادي لبلوس لانفيني حتى y غادي لبلوس لانفيني. واش بحال هكا؟ دونك خصني شي حاجه اللي تحدد ليا شكون في هاد مثلا شكون في هادو اللي غادي نختار. دونك هذيك اللي كتعطيني بالضبط شكون اللي غادي نختار هي هاد الكالكول، هاد لا ليميت هادي اللي حسبنا في بلوس لانفيني. شحال لقيناها بلوس لانفيني. دونك في لانتربريتاسيون شنو تنقول؟ سي اف ادمي اون برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس دي اوردوني او فوازيناج دو بلوس لانفيني. دونك في الجهه ديال بلوس لانفيني عند اون برونش بارابوليك الاتجاه ديالها شنو هو لاكس دي اوردوني لاكس y. يعني لا فونكسيون ديالي انا جو سوي سيغ انها غادي تكون جايه بحال هكا. هذه هي لا برونش بارابوليك، خصها تكون غاديه مع او y. الا مشيت درتها من هنايا غادي تكون غاديه مع او x، الا درتها هنايا ما غاديه لا مع هذا لا مع هذا. دونك انا لا فونكسيون جو سوي سيغ ان لا فونكسيون غادي تكون غاديه بحال هكا. ابري نتوما حيت نساليو ليكسبليكاسيون رسموها في جيوجيبرا وشوفوا شنو غتعطيكم. داكوغ. دونك لا دوزيام دي شوز غنمشي نشوف. دونك انا طراسيت الاولى، غادي نمشي نطراسي لا برونش الثانيه. لقيت اون نوتر برونش، اون دوزيام برونش. فين لقيتها في الاتجاه فاش يكون x طون فيغ موان لانفيني. دابا x فاش يكون غادي لموان لانفيني، اف دو x فين كتمشي ليا لموان لانفيني. دونك اف دو x غادي تمشي من هنايا. دونك ها هو x غادي لموان لانفيني حتى y غادي لموان لانفيني. غير واش بحال هكا عاوتاني. داكوغ. دونك جو دوا ماسيغي شكون اللي صحيحه.
دونك شكون اللي غادي تعطيني يعني المعلومه الصحيحه على هاد لي دو؟ هو هاد لو كالكول هذا. داكوغ. دونك هاد لو كالكول هذا كيعطيني شنو الليميت ديال اف دو اكس سور اكس. شنو لقينا بلوس لانفيني. فاش كنلقى بلوس لانفيني قلنا في لانتربريتاسيون ديالنا ان لا ديريكسيون هو لاكس او يكريك او فوازيناج دو بلوس او فوازيناج هنايا دو موان لانفيني، يعني في الاتجاه au voisinage de moins l'infini. Voilà. حيت حسبناها هنايا في موان لا ليميت حسبناها في موان l'infini. دونك فوالا انا جو سوي سيور ياك او ايكغيك هي لا برونش بارابوليك، دونك هادي خصها تمشي قريبه من او ايكغيك، دونك غادي تجي ليا بحال هكا. دونك هادي لا فونكسيون جو سوي سيور. دابا الا مشيتو ترسموها في جيوجيبرا غادي تلقاوها. انا رسمت غير اون بارتي، كنرسم غير لي برونش انفيني، مازال ما كنرسمش دوك الاعداد اللي معروفين ولا اللي قرابين من الزيرو، ولا رسمت غير في اتجاه ديال بلوس لانفيني وفي اتجاه ديال موان لانفيني جوست. عرفتها ان دايره بحال هكا ودايره بحال هكا. الوغ هاد لي زوتر ما صالحين لياش على حساب لي كالكول اللي لقيت هنايا.